اللي راكم تشربوا هذه هنا في فرنسا، ردوا بالكم، لقاو فيها بكتيريا البيراز، هاي اللي كاين مكتوبة هنايا. Donc هذه هي Perrier تاع الماركة Nestlé، هنا في فرنسا لقاو فيها بكتيريا fécale. كي يقولوا بكتيريا fécale معناها بكتيريا البيراز. Donc هذه هي هضرت عليها اول مرة Foodwatch اللي هي ONG. Donc هما واش قالوا؟ قالوا باللي حنايا لقينا 2 ملايين قرعه ورانا كامل رميناهم، لكن هما ما عطاوش معلومات اخرى، لانه كاين ناس شراو تانيك هادوما القرع راهم عندهم في دارهم، est-ce que يشربوهم، est-ce que ما يشربوهمش. انا ما ننصحكمش تشربوهم صراحه، لو كان يكون عندكم في الدار غير رموهم. وهما صرحوا، قال لك اللي راهم في ال marché هادوك ما فيهمش هاد البكتيريا. وكي سقساوهم على la source، يعني السبب تاع البكتيريا هذه ومنين جات، شوفوا جاوبوهم هنايا، قال لك باللي هذيك la tempête تاع مونيكا اللي صرات في 10 مارس مؤخرا هي السبب تاع الامر هذا. قال لك لانه هذيك la tempête جابت كامل الاوساخ، وكاين هذاك الواد اللي راهو يجي منه هذاك الماء تقاس بهذه البكتيريا. Donc ردوا بالكم ما تشربوش هذه، تهلاو في روحكم.